نعذر مع بعض الناس اللي بتنسى. نعذر كده الناس اللي بتنسى وما نجيش عليها. لما يديك ميعاد وما يجيش، ممكن يكون نسي اصلا ان هو كلمك. انا بتجيلي مسج على الواتساب واكتب الرد كامل وانسى ادوس على سند. تعال امسك موبايل اتفرج العته وصل لايه. انا بسجل البني ادم على الموبايل بقصه تاريخه. محمد صاحب كريم اللي في المانيال، وبنساه لان انا اصلا مسجل كريم ان هو صاحب حد وانا مش فاكر كريم اساسا. خلق الله كلها بقت اسمها باشا وحبيبي خلاص. ويجي بقى شخصيه غير. طب انت مش فاكر اسمي يا عم؟ انا عارفك بس مش فاكرك. ده مرض. انت ما تعايرنيش بمرضي. قال لك الحل ان انت تجيب نوته تكتب فيها. النوته ضاعت. النوته نفسها فاضل بقى اكتب هنا تاتو اللي ورايا واقعد بقى اغير التاتو كل شويه. انا ممكن تيجي تكلمني تلاقي علامه لودنج بتظهر هنا من كتر ما انا تايه مش مركز. انا بصحى كل يوم بقعد 10 دقايق على السرير افتكر انا ظابط المنبه ليه، انا ورايا ايه. مديري بيبعت لي التاسك في ايميل رسمي عشان يثبتوا عليا، مش عشان حاجه. مش مهم التاسك دلوقتي. امبارح بعمل كوبايه الشاي سخنت الميه بردت، سخنتها بردت لحد ما نسيت اصلا ان انا عايز اشرب شاي، قعدت اكل في المطبخ. فالناس اللي بتنسى دي نلتمس لها الف عذر. ما نقعدش بقى نتقمص لان هو اساسا على اخره يعني.